ازيكم عاملين ايه؟ انا سمكة مكسرات. انا النهارده هعرض معاكم الغسالة دي، غسالة الباربي مغسل فيها هدوم باربي. حلوة جدا، شكلها حلو، الوانها كمان جميلة قوي. هي الغسالة اهي، بتتفتح مثلا من هنا، بتلاقي فيها ايه شماعتين كده، شماعة شايفين كده اهي شماعة، وفيها كمان شماعة تانية اهي كده. كده وهي بتتفتح كده من هنا، شايفين هي بتتفتح من هنا وبتتقفل برضو من هنا كده اهي كده بتتقفل. وثاني، وعلى فكرة هي فيها رسمة من جوه اهي، رسمة كده هدوم، ولما بتشغلوها الرسمة دي بتتحرك كده من جوه، بنقفلها كده بنفس الطريقة زي ما فتحناها. وفيها الدرج ده للمسحوق اهو كده، ده يعني بيتحط فيه المسحوق كده اهي. بتحط فيها بطاريات من ورا، بتحط فيها 2، بتحتاج 2 اهو من دول كده كده، ويجيب معاها الغطا عشان طبعا تتقفل بعد ما تحط البطاريات بس كده اهي. وايه الزرار ده اللي بيشغلها وبتطلع اغاني كده كده بقى بقفلها، وهي بتنور من هنا على فكرة هي لما بتشتغل، بس النور خفيف كده شوية، نور ضعيف كده. احنا بقى طبعا هنفتحها وهنحط فيها هدوم باربي، مثلا نحط مثلا هذا كده كده اهي كده، وبحط فيها مثلا التيشيرت ده كمان بتاع باربي كده. طبعا بنقفلها كده كويس وبنشغلها وكده هفصلها بقى. وكده طبعا باربي غسلت الهدوم بتاعتها في الغسالة، عندي معانا كده يا باربي. وعلى فكرة يا جماعة الفستان ده انا كنت عاملاه على القناة وهحطه لكم في الايفون. دلوقتي كده باربي بقى هتطلع هدومها من الغسالة كده اهو، هتحطهم بقى في الشماعة، وما جاي معاها شماعتين بس كده اهو، مع طبعا هنحط الجاكيت مع التيشيرت هنحط الجاكيت كده، وطبعا هنحط برضو البنطلون هنا كده كده. وكده بنكون خلصنا الفيديو النهارده. ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب وتفعلوا الجرس عشان يوصلوكوا كل فيديو جديد بنزله. ولما تروحوا تشوفوا الفيديوهات التانية ما تنسوش برضو تعملوها لايك. ويا رب يكون الفيديو عجبكم. مع السلامة.